Salam, j'espère que vous allez bien, Inch'Allah راكم ملاح. Donc هذوما parmi les vidéos اللي كنت خادمتهم avant et هذا وين جات الفرصة باش ندير لهم المونتاج. لا علينا. إذن c'est quoi ça? Donc هذه initiation à la pâtisserie. Donc ما نبدا لكمش لا باتيسري قبالة هكذا. Donc حبيت نشارك معاكم تجربتي انايا. دونك هنا واش راني ندير؟ تو سامبلومون عندي رايحه ندير لا غوسيت دو لانسير دو فريز، يعني نتعلموا كيفاش نديروا لانسير دو فريز. سي كوا هذايا لانسير دو فريز؟ هو كشغل على شكل ان كولي دو فريز يندار داخل لي كيك دانيفرسير. وعلاش؟ باش ما تكونش يابسه وما نشمخوها با فريمون، يعني نشمخوها بزاف. كاين اللي ما يحبوهاش شامخه بزاف كيما انا. دونك لازم حاجه هكذا في الوسط اللي تكون كراكونت. هذيك لا بروشين فوا نوجدها لكم. وكاينه هذه لي لانسير دو فريز، انا درتها لكم لا فريز. كنا هذاك الوقت في لو مومون تاع لا سيزون د لا فريز. اي تقدروا ديروها بنيمبورط كال فروي، كيوي، بانان، تفاح، لي فيغ ولا العنب. دونك سا ديبون. فوالا. جيسبر تعجبكم لا فيديو. نخليكم ما فيهاش بزاف، تلقاو فيها بالك شويه كيما كنت نبريباري لو كيك على باز د لا موس او شوكولا. دونك مي تلقاو فيها بوكو بلو على لانسير. دونك لانسير فيه كو لي فريز، لي ميا دو كالكو حبيبات دو فريز مع لا جيلاتين. انا جوتيليز بوكو بلو لا بودر، مي تقدروا تيوتيليزيو لي فوي. دونك ما فيهاش حاجه كبيره، فيها حاجه خفاف كيما راكم تشوفوا. دونك واش درنا؟ جو بريفير هكذا نشرحها لكم بلا ما نحبس لا فيديو. دونك يعني قصدي لا فيديو الاصليه. دونك واش نجيبو حبيبات فريز. اذا استعملنا باغ اكزومبل 500 غرام دو فريز باغ اكزومبل، لو سكر نديرو 250 غرام دو فريز و quelques gouttes de mazhar ولا لو دو فلور d'oranger. دونك نحطوهم كامل dans une casserole كيما شفتوا. نخليو لا فريز هذيك سور عفوا فو دو، يعني تبدا شغل كراميليزا وتبدا تذوب هذيك لا فريز. دونك نخليوها بيان حتى تتمارينا، حتى تولي شغل بريسك معجون كوم سي رانا نصنعو في المعجون. نخليوها ان مومون دوني واحد 10 دقائق هكذاك لو طون لي طيب لنا. كي طيب لنا واش نديرو لها؟ نحوها من تماك من لا كاسرون، نديروها دون اون تيرين. دونك ابري كي طيب لنا لا فريز ما تديش بزاف وقت، يا ربي 10 دقائق مع السكر هذاك، ما نزيدولاش الماء. دونك هي تطلق الماء تاعها مع الاخر. اذا شفتوها يعني بدات تنشف لكم تماك، ونزيدو 2 كويار كافي سولمون دو لو. لازم تكون الحاله ما فيهاش ليكيد. الوغ من بعد كي طيب لنا ونحيوها من النار، واش نديرو؟ نجيبو لو بغا ميكسور ديالنا نرحيوها. دونك اون فا ميكسي هذاك لو كولي د لا فريز مع لي بياس د لا فريز باش ما تقعدناش لا فريز هكذاك لي كريمو ديالها ميم ذوب والطيب. ابري كي نرحيوها نديرو لها 2 كويار. انايا في الاخر تاعي كيما شفتوها درت 2 كويار كافي دو جيلاتين ou bien une demi-cuillère à soupe de gélatine poudre. En cas où vous utilisez les feuilles de gélatine, donc 2 feuilles de gélatine, mais selon la quantité اللي تutilisera في la fraise. لازم la fraise تكون شوية la quantité كبيرة 500 غرام et tout. Donc كيفاش ديرو؟ تجيبو ان بورت بياس n'importe quel موتيف كور، ça dépend واش رايحين تيوتيليزيو. تحطوا له من تحت بابيي هذاك سيلوفان يعني ترانسبارون هذاك اليمونتير، وتحطوا تحته بابيي الومنيوم كيما شفتوا. تغلفوها بيان et vous versez هذاك الليكيد اللي درناه تاع لو كولي ولا لانسير د لا فريز
au niveau de l'emporte-pièce parce que علاش كنت رايحه نوتيليزيها في un cake d'anniversaire à base de mousse chocolat donc la fraise تمشي bien مع الشوكولا ولا l'orange donc على حساب هنا كي كنت نبريباري حبيت نبدا لكم la base donc les notions de base donc هذوما parmi les notions l'insert de fraise ou l'insert de n'importe quel fruit انا من الفوق خليت باش pour valoriser le goût زدت لها quelques miettes de fraise voilà من الفوق تحبوا ديروها تحبوا لا voilà اوبسيون برك انايا كي كنت نطيب فيها لي فراز مع الماورد والمزهر بليتو السكر زدت لها شويه تاع الكونسونطري تاع لا فراز ولا ما عندكمش تقدروا ديروا شويه معجون لا فراز تاع لي بواط اللي ينباع غير اون كويار ولا donc كيما قلت soit نزيدو une cuillère à café de confiture de fraises ou bien l'arôme de fraise juste pour valoriser le goût de la fraise à l'intérieur d'un cake par exemple d'anniversaire ou la mousse chocolat ou la entremets donc ça dépend واش رايحين نديرو حاجه ثانيه donc هذه premièrement c'est optionnel تحبوا تزيدوها juste les fraises السكر والمزهر تكفي باش طيبوا هذوك لا فريز تميكسيوها وتولي سي بون انا من الفوق كما شفتوا درت لها quelques miettes de fraises juste باش كي ناكلها نحس بلو غو تاع لي فروي دونك شفتوا لازم مره على مره نديروا حاجات هكذا بلي فروي فوالا الريزلت دونك كيما هنايا استعملتها في كيك دانيفرسير في هذه استعملتها في موس شوكولا على شكل انترمي و على فان يكون كيك دانيفرسير ايسي ان كيك مستطيل سامبل هدايا انترمي شوكولا بلان انترمي هدايا فريز دونك فوالا تستعملوها بزاف ما ديروش برك لا فريز تقدروا ديروا نيمبورت كال فروي فوالا دونك هذه اول حاجه تعلمناها في لا باتيسري بون كيما انا تعلمتها وحدي دائما جو شيرش دائما جانسيست افوار دي شوز لي انايا ترضيني قبل ما نرضي بها لي كليون ديالي لي كليونت دونك المره الجايه ان شاء الله نزيدو نتلاقاو في دوت اذا راكم انتريسي بلا باتيسري ماذا بكم باش نبدا وحده تحطوا لي دي كومونتير غير ديجا نسحقكم كامل تعاودوا تولوا كما كنتوا عفوا في نشاط وحيويه بلا ما نقول لكم ديروا لي جيم ديروا لي كومونتير وقولوا لي رايكم واسكو هذه كنتوا تعرفوها من قبل او با مع السلامه الى اللقاء.